السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. ان شاء الله هنعمل فيديو النهارده، هنعمل الغريبه الدايبه الناعمه بطريقه سهله وبثلاث مكونات بس، ومقاديرها سهله وبسيطه جدا. هنعمل احلى وانجح طريقه غريبه زي بتاعه المحلات بالظبط واحسن، وليها تكات لازم نتبعها عشان تطلع مظبوطه معاكي. ونبدا بسم الله. اول حاجه معانا كيلو دقيق نوعيه كويسه. انا استخدمت دقيق مخصص للكحك والبسكوت. الدقيق بيكون منخول كويس جدا، وهنضيف عليه رشه ملح صغيره عشان تظبط الطعم. كيلو دقيق ما يعادل 8 كوبايات بمج الشاي العادي. عندي هنا 600 جرام سمنة ما يعادل 3 كوبايات بنفس المج. السمنة لازم تكون ساقعة من التلاجة، مش بدرجة حرارة الغرفة، عشان الغرابة ما تشققش مني. انت ممكن تسيحي السمنة وتعيريها وبعد كده تدخليها التلاجة. ممكن تستخدمي سمنة مخلوطة او اي نوع سمنة تفضليه، بس الافضل تكون سمنة بلدي. ما ينفعش استخدم زبدة مكان السمنة، لان الغريبة لازم ما يدخلهاش اي سوائل، والزبدة فيها حليب، فالسمنة هي اللي هتعطينا الغريبة المظبوطة. في بولة العجان هننزل ب600 جرام سمنة، ولازم تتضرب كويس جدا. احنا بنضربها شوية لوحدها قبل ما نضيف السكر، عشان السمنة ما تنفش وتهيش، عشان الغريبة تطلع هشة وجميلة. انت ممكن تستخدمي المضرب الكهربائي او اليدوي. لازم بولة العجان تكون ناشفة تماما، بتجففيها عشان لو فيها نقطة مية هتنشف الغريبة منك. وبعد ما ضربنا السمنة ووصلناها للقوام المطلوب، هضيف ليها 250 جرام سكر بودرة ما يعادل كوبايتين الا ربع. ما تزوديش السكر، لان السكر لو زياده الغريبه هتفرش منك وهتنشف. هنضيف السكر وهشتغل بالكف. السكر لازم يكون مطحون في البيت، بتطحنيه كويس وتنخليه، عشان الجاهز اوقات بيبقى فيه نشا. فاحنا هنضرب السكر مع السمنه كويس جدا. هنضربها عشان ندخلها هواء ولونها يفتح، ولو حابه تضيف فانيليا بتضيفيها دلوقتي. وكل فتره بننزل الجوانب عشان تنضرب مع الخليط بتاعنا. احنا بنضرب في الاول سرعه بطيئه، وبعد كده بنرفع السرعه بتاعتنا. بنضربها كويس جدا لحد ما لونها يبقى فاتح وتبقى هشة وخفيفة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اذكروا الله. وبعد ما السمنة والسكر اتضربوا كويس جدا جدا، والقوام بقى زي الكريمة بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده، هنوقف ضرب وهضيف المواد الجافة. احنا هنا بنضيف الدقيق تدريجي على 3 مراحل. هضرب ضرب متقطع وخفيف زي ما انتوا شايفين كده. احنا في الغريبة والبوتيفور مش بنستخدم اي بيكنج باودر نهائي. لو انت هتشتغلي بالايد هتقلبي من تحت لفوق وهتلمي الدقيق، وهنزل بالدفعة التانية من الدقيق وهنقلب. احنا بس هنا بنلم الدقيق. ونفس الحكاية لو انت بتشتغلي بالايد هتقلبي من تحت لفوق. ما تنسوش لايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. وبعد كده هنزل بباقي كمية الدقيق وهنلم العجينة. بعد ما الدقيق اتشرب وبقت العجينة ناعمة ما شاء الله، العجينة مظبوطة وطرية جدا وناعمة قوي. هناخد حتة من العجينة ونختبرها. انا هعملها كورة واضغط عليها بصباعي زي ما انتوا شايفين كده. لو انفردت من غير ما تعمل تشققات في الجوانب تبقى العجينة كده تمام ومظبوطة، انما لو اتشققت تبقى العجينة بتاعتك مش مظبوطة، وهتبقى محتاجة شوية سمنة صغيرين، لان كل نوعية دقيق بيختلف عن التاني. بس هنا ما شاء الله العجينة مظبوطة وطرية جدا جدا وناعمة. ناعمة قوي كمان ولونها فاتح. احنا ما بنعجنهاش كتير عشان الغريبة ما تبقاش ناشفة من النص. وبعد ما العجينة اتلمت هنغطيها بكيس تلاجة وادخلها التلاجة 10 دقايق كده ترتاح. وبعد ما خرجناها من التلاجة وارتاحت، هناخد قطعة من العجينة. انا هنا هستخدم الميزان عشان اطلع الحجم واحد ويستووا مع بعض في نفس الوقت. انا هنا هعمل حجم القطعة 12 جرام، وممكن تعمليها 10 جرام بتبقى اقل شوية. وهناخد قطعة ونشيل الباقي في التلاجة عشان ما تسحش مننا واحنا بنشكلها. وفي طريقة تانية ممكن تشكلي بيها، تستخدمي قمع سادة خالص، ودي طريقة سريعة وشكل حلو. انا هنا هشكلها على شكل كورة وهرصها في صينية مش مدهونة اي حاجة خالص، وهسيب مسافة بينهم. وبعد كده هتزينيها. انا استخدمت للتزيين مكسرات عبارة عن لوز انصاص وفستق ولولي الوان. ممكن تزيني باي مكسرات متوفرة عندك، وممكن تسيبيها سادة خالص من غير تزيين. دي حاجة اختياري وبترجع على راحتك. وبعد ما هنخلص تشكيل الصينية هدخلها التلاجة 10 دقايق قبل ما ادخلها الفرن عشان ما تفرش مني. الغريبة بعد ما بندخلها الفرن طبيعي بتفرش حاجة بسيطة قوي. وتعالوا بقى نشوف التسوية الصح، ودي اهم حاجة في الغريبة. انا هشكلها وادخلها التلاجة واطلعها على فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 140. هتاخد تقريبا حوالي من 20 ل25 دقيقة. ودرجة حرارة الفرن دي بتبقى ده درجة حرارة فيه. واول ما اطلعها من الفرن ملمسهاش خالص، هسيبها تبرد تماما اقل حاجة كده 3 ساعات. والتسوية المظبوطة بتكون ارضيتها بيضة.
لو اخدت لون بسيط هتقرمش وهتبقى ناشفه. شايفين ما شاء الله ما تبصمش معايا خالص وناعمه جدا، والفقاعات في ارضيه الغريبه بتدل على ان الغريبه ناجحه وخفيفه ومش مكتومه. والغريبه وقت التسويه بتعمل لنفسها قاعده، وفي وقت التسويه بتحركي الصينيه عشان تستوي مظبوط. هي مش بتاخد اي لون من فوق، واهم حاجه تاخد وقتها في السوا. بتستوي براحتها على درجه حراره هاديه، وبتاخد حوالي من 20 ل25 دقيقه وبتكون جاهزه معاكي. وعشان تخزنيها بتحطيها في علبه محكمه الغلق، وبين كل طبقه والتانية كيس بلاستيك، وبتقفلي عليها العلبه كويس جدا. وده شكل الغريبه بتاعتنا بعد ما استوت. شايفين ما شاء الله من جوه عامله ازاي، بيضه جدا وناعمه ودايبه ومستويه صح، ومتبصمش في الايد، ودي اهم حاجه فيها. وعشان ما تشققش منك ما تزوديش كميه الدقيق عن الكميه اللي احنا هنستخدمها. لو الغريبه لونها اصفر منك تبقى سمنه مش خاصه بالحلويات، بتبقى سمنه طبخ. الغريبه الصح ما بتاخدش لون في الارضيه. شايفين شكلها ما شاء الله، ما شققتش ولا نشفت ولا حاجه. شكلها ما شاء الله حلو جدا. الكيلو عمل كميه حلوه قوي وخفيفه جدا ومش مكتومه ودايبه، لا ناشفه ولا متشققه ولا حاجه. بسم الله ما شاء الله. جربوا الطريقه دي وان شاء الله هتعجبكم. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.